وجده سميتها سناء، و championne du monde في lancer du poids، قالت لك والو طلع نتصور معاه. الله يحفظك يا بنتي، الله يحفظك. تصفيقات حارة على سناء. تصفيقة على سناء. لا لا لا، championne du monde. championne du monde. voilà، يلا شكون يصورنا؟ vas-y، طفي الميكرو. oui. قبل ما تخرج. oui. عندي وصايه. oui. عندي وصايه من الجمهور. شفنا في اليوتيوب وفي الفيسبوك واحد la vidéo مع واحد la radio مغربيه، هيت راديو على ما نظن، ومن شفناك هضرت بكل طلاقه، ولكن من جات la question، يعني اللي هضرت على الحدود ما بين المغرب والجزائر، بقيت تبكي. كيت، oui. علاش؟ شوف.